المغربي مع من ابدا؟ يلا يوسف، يلا يلا يوسف. تا اللي ماركه، ترى هو اللي ماركه. اول حاجة اللي بغي نقول، كنشكروا الجماهير المغربية كاملين، كنشكرهم بزاف المساندة اللي ساندونا حتى لاخر دقيقه. كنشكروا الشعب المغربي كامل، والحمد لله كنهديو لهم هذا الفوز هذا، وكنهديو لجلاله الملك الله ينصرو لينا حتى هو، وان شاء الله خير الماتشات الجايين ان شاء الله. لويس انريكي يبحث عنك يا أناحي، أين هو أناحي؟ لا لا، الحمد لله، اليوم عندنا نقدر نقول درنا شي حاجه، حققنا واحد دخلنا اليوم التاريخ في افريقيا وفي كاع العرب. احنا فرحانين بزاف وكنشكروا بزاف الجمهور اللي ديما كاين ورانا، ديما كيساندنا، وكنشكروا كاع l'Afrique اللي ديما كتشبعنا، ديما مشجعينا، لا هما لا العرب حتى هما. donc الحمد لله على هادشي كامل، هادشي كامل فضل staff، فضل ال fédération، فضل الجمهور. donc ان شاء الله دابا غادي نفرحوا مع العائلات ديالنا، نفرحوا اليوم ان شاء الله، ومن غدا ان شاء الله نبريباريو الماتش الجاي. بدر، يا له من تاريخ. والله يوم الذكرى، يوم اللي افتخروا به حنايا كمغاربه، كعرب، كافارقه، كيف قال عز الدين. الحمد لله هذا الشيء اللي وصلنا ليه بمجهود كبير من اللاعبين، من جهاز فني، كل واحد ساهم في هذا الانجاز. شكرا للجمهور اللي ما نساوش الدور ديالو اللي دائما كان السند ديالنا. نتمنى ان شاء الله اننا نمشيو اكثر من هذا الشيء اللي وصلنا ليه ان شاء الله. سليم، سليم. باش تعرف شكون ال préparateur ديالي؟ شكون؟ احكي لنا القصة. تيقاد لي salade ديما ديما، تيقول لي ها هي تدخل. جبنا اخي، انت عارفني انا. الله يحفظكم، شكرا جزيلا سليم، merci beaucoup، merci merci.